في الاطفال يمكن ده السبب الاساسي في الاطفال يمكن، لكن احنا قلنا ان الشخير ده هو عمليه فيزيائيه، الهواء جاي من مكان واسع لمكان ضيق ومرتبط بالانف والحلق. ودي التركه، دايما واحد يقول لك انا عملت اللحميه يا دكتور لسه بشخر، فطب او انا عملت اللحميه وانا صغير وانا دلوقتي بشخر. فلا، فانت المشكله عندك مش في اللحميه بس، او مش في الانف بس في العموم، وان كانت الانف سبب طبعا من اسباب الشخير. وساعات بتعمل الانف الاول وبعد كده بترجع تعمل عمليه سقف الحلق او حاجه اسمها شد سقف الحلق. قصه كبيره. الشخير في اللسان ساعات بيبقى كبير بيشخر، واحد رقبته قصيره فبيشخر. يعني في اكتر من عامل مسؤول عن الشخير بالظبط. فهو بقى شايف يا دكتور حماده ولا اللحميه وبيشخر.